السلام عليكم les étudiants, مرحبا بكم في هذه لا séance. Alors, شنو غادي نديرو في هذه لا séance؟ شنو غادي نشرحو bien sûr؟ غادي نشرحو لا continuité sur un intervalle. بعد ما شفنا لا continuité en un point كيفاش كنتعاملوا معها، دابا غادي نشوفوا لا continuité sur un intervalle. سهله، يعني بغينا نشوفوا لا فونكسيون واش متصله على مجال ولا لا. صافي، بحال مثلا هاد لا فونكسيون لاحظتوا ما بين A و B كي دايره، ما بين A و B كلها كونتينيو، كلها متصله. صافي دير ما كاينش شي بوين كيتقطع فيه لا فونكسيون. مثلا غنشوفوا هاد ليكزومبل عاوتاني، مثلا ما بين A و B نقدروا نصاوبوا لا فونكسيون دايره بحال هكا بحال هكا بحال هكا مثلا. الوغ هنا غادي نقولوا شنو؟ il y en a plusieurs points de discontinuité x1 il y a x2 il y a x3. الوغ هنا اش تنقولوا f كي دايره est continue sur AB. هنا تنقولوا f n'est pas continu sur AB. En fait, تنقولوا continu par morceau, donc هذه عند supérieur ما عندكمش نتوما. داكوغ. الوغ فهمنا دابا شنو هي continu sur AB، يعني خاصها تكون continu في جميع النقط، يعني continu en tout point de l'intervalle. يعني اي نقطه ما خاصها تكون متصله فيها، هذه هي المعنى ديال continu sur un intervalle. F n'est pas continu sur AB، يعني il y a des points où F n'est pas continu. donc كاين شي نقط اللي ما كتكونش فيهم F متصله. واخا ما علينا. دابا اشنو غادي نشوفوا انا وياكم؟ بيان سور نتوما ما تدخلوش في التفاصيل في الديفينيسيون داخل، لا غنعطيكم دي فونكسيون اوزيوال اللي خصهم يكونوا في راسكم، و غنعطيكم الدومين الكونتينيتي ديالهم، دونك خصكم تكونوا عارفينهم الله يرضي عليكم، وغادي نكتبهم لكم كاملين. سي كلير؟ الوغ شنو هما لي فونكسيون اللي غنعطيكم؟ الوغ غنعطيكم واحد، نديروا ان بوتي طابلو ديالنا حنا. دونك غنعطيكم واحد لا فونكسيون، ان بوتي طابلو فوالا. مثلا هنا غنعطيكم الفونكسيون، لا فونكسيون هنا غنعطيكم لو دومين دو ديفينيسيون، وهنا غنعطيكم لو دومين دو كونتينيتي، لو دومين دو كونتينيتي. ça marche. الوغ بالنسبه لا فونكسيون غنبداو باول حاجه بولينوم. الوغ شنو هي بولينوم؟ هي اللي كنلقاو مثلا x كاري بلس x بلس 1 x à la puissance 3 بلس 2x بلس 1. الوغ الدومين دو ديفينيسيون هو r، الدومين دو كونتينيتي حتى هي r. سي كلير؟ دونك توجور الي كونتينيو سور r، يعني على r كامله ما عمرك ما غتلقى شي بوين اللي فيها ديسكونتينيتي. الوغ كاينه فونكسيون موراها راسيونيل. شنو هي راسيونيل بار ديفينيسيون؟ اون فونكسيون راسيونيل يعني هي شكون؟ هي حدوديه على حدوديه. سا مارش، يعني بولينوم، يعني هكا بحال هكا اف هي بولينوم على بولينوم. سا مارش. الوغ ملي تنقول راسيونيل ديال جذريه، صافي دير حدوديه على حدوديه. دونك شنو هو الدومين ديفينيسيون ديالها؟ هو دي اف، يعني الدومين ديفينيسيون سا مارش تصاوبوا خاص يكون داكشي اللي لتحت يكون ديفيرون دو زيرو، بحال اللي كنا درنا في الشابيتر الاول في البارتي الاولى. من بعد غنقول شنو هو الدومين ديال كونتينيتي، هو الدومين ديفينيسيون. صافي دير مثلا لقيتي هنايا ار بريفي دو واحد، حتى هنا غادي يكون ار بريفي دو واحد. سا مارش. الوغ فونكسيون راسيونيل شفناها. ابخي غادي نشوفوا فونكسيون فيها لا راسين. الوغ فونكسيون فيها لا راسين، دومين ديفينيسيون سي ار بلس، دومين دو كونتينيتي سي ار بلس. هادو كنعرفوهم. الوغ من بعد غادي نقولوا شي حاجه على لا راسين. الوغ دومين دو ديفينيسيون سي ار بلس étoile، و الدومين دو كونتينيتي سي ار بلس étoile. سي كلير؟ فوالا. بالنسبه لا فونكسيون اللي جايين عاوتاني كوسينوس والسينوس اللي كنعرفوهم في السيزيام، دونك بولهم حنا ما غاديش نخدموا بهم بزاف. الوغ الدومين دو ديفينيسيون سي ار، الدومين دو كونتينيتي سي ار. الا عقلتوا على الكوسينوس والسينوس الطراسي ديالهم داير بحال هكا. الكوسينوس والسينوس سو سون دي فونكسيون سينوسويدال دوال جيبيه. الوغ كاين هادو وكاين طونجونت. فوالا tangente, domaine de définition, c'est R privé de quoi? De pi demi, voilà, plus AH plus KP, avec K appartient à Z. المعنى ديالها شنو معنيت هاد الكتابه هادي؟ يعني طونجونت ما خصهاش، يعني معرفه في كاع النقط من غير بي دومي، بي دومي 3 بي دومي 5 بي دومي كاع دوك اللي فيهم بي دومي، الوغ اوتوماتيكمون ني با كونتيني فيهم. علاش؟ لان لو تراسي ديال طونجونت داير بحال هكا، لو تراسي ديال طونجونت داير بحال هكا.
ها انت باش تكونوا عارفين هنا كاينه موان بي دومي هنا كاينه بي دومي هنا كاينه 3 بي دومي ها الطراسي ديال لا فونكسيون ديال الطونجونت اللي عاقل عليها الطونجونت دايره بحال هكا هذه الطراسي ديال الطونجونت شفتوها ولا ما شفتوهاش دايره بحال هكا لاحظ معايا مزيان في البي دومي ما كتكونش متصله ها انت بي دومي ا غوش عندها اون فالور بي دومي ا دغوات عندها اون فالور صافي ني با ديفيني اصلا دونك طونجونت كما تنقولوا elle est définie sur R privé de pi demi donc غير معرفه في بي دومي وفي الدومين ديال كونتينيتي كنقتصروا على هذا المجال ما بين موان بي دومي و بي دومي صافي بور لو مومون حنا كنقتصروا على هذا المجال دونك نقدروا نقولوا متصله على ار بريفي دو كوا دو بي دومي يعني على ار كامله حيد لي غير لي بي دومي راه ما متصلاش عليهم ولا كناخذوا غير ما بين موان بي دومي هو الدومين اللي كنخدموا فيه جينيرالمون في البروغرام ديالكم نتوما وبيان سور بور لي سيونس راه كنخدموا في نيمبورت كيل انترفال دونك ما بين موان بي دومي و بي دومي خارجين la fonction elle est bien qui dira elle est bien contenue c'est clair donc هادو هما لي فونكسيون اللي عندكم في البروغرام polynôme rationnel racine 1 sur la racine cosinus sinus et tangente c'est clair جينيرالمون هاد لا راسين ماشي بالضروره كاع نديرو ار بلس شي الدومين ديفينيسيون ديالها راه متصله عليها دونك تقريبا كلهم دايرين بحال الدومين ديفينيسيون سوف لا ديرنيير ديال الطونجونت اللي كنقتصروا على موان بي دومي يعني فينالمون فيما تلاقى مع شي فونكسيون دير الدومين ديفينيسيون ديالها هذاك جينيرالمون تيكون هو الدومين دو كونتينيتي كاين اختلاف في الدومين ديريفابيليتي تنوصلوا للديريفابيليتي بيان سور وغادي نشرحها لكم سي كلير الوغ شنو نطلب منكم دابا صحاب الباك شنو نطلب منكم تعرفوا الله يرضي عليكم ما نطلبش منك دير ديمونستراسيون بزاف ولا تبقى تحمق راسك ولا تشوف لي تمارين الاولمبياد ولا داكشي ما خدامش لنا عندك خص تعرف جوج الحوايج تعرف لي فونكسيون كما تنقولوا اوزيال وتعرف كيفاش كندير لي زوبيراسيون على لي فونكسيون اوزيال الو دابا شنو غنمشيو نديرو انا وياكم غنهضروا على ايش على لي زوبيراسيون les opérations sur les fonctions qui dérivent les fonctions continues. Alors les opérations sur les fonctions continues, je me dis, on va prendre la partie 1. On va prendre juste les fonctions, soit f et g. Deux fonctions. Ça marche? Deux fonctions qui dérivent continues sur i واحد l'intervalle i يعني déjà f و g متصلين على ايش على i alors on a donc الاولى اذا كانت f و g جوج ديال لي فونكسيون كونتينيو على لو ميم انترفال alors f plus g حتى هي كونتينيو sur ايش كونتينيو sur i جوج f fois g حتى هي كونتينيو sur ايش حتى هي كونتينيو sur ايش sur i. 3. إذا كانت عندي g différent de la fonction nulle. Alors, إذا كانت g ما كتانيولاش. Alors, f على g حتى هي continue sur ايش؟ continue sur i. C'est clair? Donc, f plus g continue sur i, f fois g continue sur i. Si g différent de 0, إذا كانت g كي دايره différent de 0, alors automatiquement f على g كي دايره حتى هي continue sur i. صافي سي بون دونك هادو كيتسموا لي زوبيراسيون على لي فونكسيون كي دايرين كونتينيو دونك كنبقاو نلعبوا بلي فونكسيون كونتينيو دونك ما نطلبش منك ديمونطريها نطلب منك غير جوستيفي ا ليد دي زوبيراسيون. بقات لنا البلوك الثاني هو اننا غناخذوا دابا شنو دابا مختلفين غناخذوا سوا اف اون فونكسيون كي دايره كونتينيو sur h sur i et j'ai une fonction continue sur h sur j. Donc وحده continue sur i وحده continue sur j. Donc هنا لاحظ معايا مزيان الاختلاف فين كاين هادو بجوج continue sur i هادو وحده continue sur i وحده continue sur j. C'est clair? Donc شنو هنايا غادي نقول لك الا كان عندك ها انت الشرط اللي خصو يكون عندك سي الا كان عندك بالضبط f de quoi f de i ضمن j alors g rond f continue sur h continue sur i. C'est clair? alors هنا كاين اللي ما كيفهمش المركب تيقول استاذ انا المركب ما كنفهموش شو المركب انت لا ساهله مال
دابا انت غادي نقول شنو هي جي غون اف دو اكس باش نشرحوها اونصومبل. هي جي دو كوا دو اف دو اكس. داكوغ. دابا اجي نسولكم هذه هي المعنى ديال جي دو اف دو اكس. ça marche جي غون اف يعني جي دو اف دو اكس. مثلا غادي واحد المثال فوق صغيور. مثلا انت عندك جي دو اكس عندك اسيدي هي اكس او كاري، وعندك مثلا اف دو اكس هي شكون؟ هي كوسينوس دو اكس. ملي كنطلب منك جي غون اف دو اكس اش كتقول لي نتايا؟ جي غون اف دو اكس هي شحال؟ هي جي دو كوا دو اف دو اكس. سي كلير؟ شكون هي جي دو اف دو اكس؟ جي دو اكس هي اكس او كاري. جي دو اف دو اكس يعني بلاصه ما تكون اكس شنو غديروا بلاصتها؟ اف دو اكس او كاري. سا مارش يعني بلاصه اكس دير لي اف دو اكس. فينالمون اف دو اكس ديالي هي شكون هنايا؟ اف دو اكس عندنا هي الكوسينوس دو اكس. سا مارش او كاري. فوالا. دونك هنا تنكونوا حصلنا على ايش؟ حصلنا على جي غون اف دو اكس اللي هي كوسينوس او كاري دو اكس. نرجعوا دابا هنايا. جي غون اف دو اكس ايكال جي دو اف دو اكس. سا مارش. دونك قلنا جي كونتينيو سور جي و اف كونتينيو سور اي. ولكن لاحظ معايا مزيان. ها هي جي قلنا جي كونتينيو سور جي و اف كونتينيو سور اي. الوغ الا لاحظتي مزيان اف دو اكس جات وسط من جي، يعني اف دو اكس خاصها تحترم الدومين ديفينيسيون ديال جي. داكشي علاش تنقولوا خاص تكون اف دو اي. اف دو اي ضمن اياش؟ ضمن جي. دونك كنزيدوا هذا الشرط هذا علاش؟ باش نحترموا بما ان اف جات وسط من جي باش نحترموا الدومين ديال جي. الا كانت عندي اف دو اي ضمن جي يعني الا كانت اف كتحترم الدومين ديال جي الوغ اوتوماتيكمون غادي نقولوا بلي ان جي غون اف كي دايره كونتينيو سور اي. علاش ما قلناش كونتينيو سور جي؟ لان حنايا جي غون اف كنتبعوا ديما هاد لا فونكسيون كامله كتبع الدخلانيه ديالها. دونك اف على من كونتينيو؟ على اي. اذا جي غون اف التوتال كامل حتى هو غيكون كونتينيو على اي ماشي كونتينيو سور جي، لان جي ديال لا فونكسيون الكبيره ماشي لا فونكسيون اللي جات لداخل. يعني نرد دابا الله يرضي عليك جوج الحوايج خصك ترد لهم البال. سي كو اف دو اي يعني اف خص تكون تحترم الدومين ديال جي الاولى. ثاني حاجه جي غون اف doit être تنقولوا ريزولتا doit être continu sur I. Ça veut dire domaine de continuité de F ماشي ديال جي. دونك حنا مثلا في الباك بالنسبه لسيونس اكس يعني سيونس فيزيك ولا اس في تي ما نبقاوش نديطايو هذه بزاف، وانما غادي نديروا واحد لالتيرناتيف وحده اخرى، نبقاو نديروها بواحد الطريقه وحده اخرى ساهله وغادي تعجبكم. صافي. دونك هذه غير بالنسبه للناس اللي بغاو يفهموا كوا، اللي بغاو يفهموا لا كومبوزيسيون. Ça veut dire جي غون اف. دونك هادو هما لي زوبيراسيون اللي كاين. دونك في هاد لا سيونس دونك شفنا لو كور انا وياكم ديالاش ديال كونتينيوتي سور ان انترفال، و شفنا ان لي فونكسيون اوزويال خصكم تكونوا عارفينهم ou les opérations et les fonctions usuelles. Dans la séance prochaine, Inch'Allah, je vais faire des exemples qui font qu'on exploite هادشي اللي قلنا. Bon courage ومرحبا بكم. Audio Jungle.